السلام عليكم خوتي. الطريقه باش نحضروا هاد الميلفيل ديالنا بحال ديال المخابز. اول ما قبل كل شيء خاصنا نحضروا العجينه ديالنا باش نحضروا هاد الورقه هادي. تبعوا معايا الطريقه. انا نعطيكم مقادير بسيطه. عندي 300 غرام ديال الدقيق ديال الفوست، الا بغيتو تستعملوا 400 او 500 او 600 اللي بغيتو. المهم انا نحط لكم مقادير بسيطه وفي نفس الوقت نحضروا ونحصلوا على كميه وفيره. كما قلنا 300 غرام يعني 3 كيسان ديال العنبه، ربع كاس ديال الزيت، واحد شويه ديال الملح عفوا، والماء باش نعجنو ماء عادي ماشي ماء دافي. دائما لاباط فيتي كنعجنوها ماء عادي. نحيدو هاد الملحه هادي والماء تدريجيا. العجينه ما خصهاش تكون قاصحه وما خصهاش تكون جاريه. والعجينه ديال لاباط فيتي راه ما تحتاج تعجن بزاف، يعني غير نجمعوها. وبالنسبه للزبده باش نورق الزبده خاصه بالتوراق. هاد 300 غرام غنورقوها 150 غرام ديال الزبده خاصه بالتوراق، وإلا عملنا 400 غرام غنورقوها ب 200 غرام ديال الزبده. طريقه ساهله، خاصكم غير تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وما تبقاوش دوزوا الفيديو باش تنجح لكم الوصفه ديالكم. الا بغيتو تعملوا شويه ديال الخل في العجينه عملوا شويه ديال الخل، لان لاباط فيتي راه تتعجن بالخل. كما قلنا غير نجمعوا العجينه ديالنا ونحطوها فوق سطح العمل. والعجينه ما خصهاش تكون جاريه، يعني تكون شاده راسها بهذا الشكل هذا كما تشوفوا. صافي تنرشوا شويه ديال الدقيق، تنخليو العجينه ديالنا ترتاح واحد 15 دقيقه. بقاو معايا بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا واحد 10 دقائق او 15 دقيقه. كما قلنا الماء انا استعملت كاس الا ربع. تنرشوا شويه ديال الدقيق وتنسرحوا العجينه ديالنا بهذا الشكل هذا. تناخذوا ديك الزبده كما قلنا 150 غرام ديال الزبده خاصه بالتوراق. انا استعملت ماماتين، كاين لكم تستعملوا لبده اطلس زكيه بونه اي زبده متوفره عندكم، ولكن خاصها تكون ديال التوراق خاصه بالتوراق. نغطيو الزبده ديالنا بهذا الشكل هذا باش ملي نبغيو نورقوها، يعني ملي نبغيو نضربوا ليها التور بالبلان ما تلصقش لينا، ونخليوها ترتاح واحد 5 دقائق باش نبداو نورقوها. بقاو معايا. بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا واحد 5 دقائق الان غنورقوا العجينه ديالنا 2 مرات. دائما هذه هي الطريقه ديالي باش تنورق العجينه، ودائما الطريقه باش تنورق العجينه. وعندي فيديوهات في قناتي تنسرحوا العجينه بهذا الشكل هذا. تنطيوها الجهه ديال الاولى، ندوزو عليها البلاك، نحطو عليها الجهه الثانيه. هذا هو الطرق الاول. ودائما نعاونو بشويه ديال الدقيق. ملي غنضيفو الطرق الثاني تنقلبو العجينه كيما وشويه ديال الدقيق، دائما شويه ديال الدقيق نفس الطرق الاول. نطيو هاد الجهه ديال الاولى، نردو عليها الجهه الثانيه. هذا هو الطرق الثاني. الان نخليو العجينه ديالنا ترتاح واحد 15 دقيقه. طريقه سهله جدا. كما قلنا نخليو العجينه ديالنا ترتاح. بقاو معايا. لما ارتاحت العجينه ديالنا 15 دقيقه غنضيفوا لها 2 توراق اخرين باش نحصلوا على 4. نفس التوراق الاول ونفس التوراق الثاني. دائما نرشوا شويه ديال الدقيق. وانتم كتشوفوا العجينه خدمناها غير بيدينا ورقناها غير بيدينا، ما كاين لا اله لا حتى حاجه. نطيو هاد الجهه ديال الاولى كما قلنا نفس التوراق الاول ونفس الثاني، نردو عليها الجهه الثانيه. هذا هو التوراق الثالث. هذه هي الطريقه الصحيحه باش نورقوا العجينه المورقه، يعني لاباط فيتي، يعني عجينات المملحات. تنقلبوا العجينه نضيفوا لها التوراق رابع، وهذا هو الاخير. نطيو هاد الجهه ديال الاولى. الان غنخليو العجينه ديالنا ترتاح 15 دقيقه ترتاح مزيان باش تجينا ساهله. ملي غنبغيو نسرحوها
كما قلنا هذا هو التراق الاخير. دائما شي شويه ديال الدقيق. نخليو العجينه ديالنا ترتاح واحد 5 دقائق. بقاو معايا. لما ارتاحت العجينه ديالنا واحد 10 دقائق غنقسمو العجينه ديالنا على جوج بهذا الشكل هذا، وغنسرحو باش نقسمو على جوج لاطات. انا عندي هنا لاطات 30 على 40. غنسرحو العجينه ديالنا مزيان، وغنحتاجو للروليت او الفرشيط اللي عندكم نرشو بالدقيق مزيان. خاصنا نسرحو العجينه ديالنا مزيان. خاصني نحصل على جوج لاطات هادو، يعني الطبق تقريبا 30 على 40. إلا عندكم لاطات صغار ماشي مشكل، ورشوش بشويه ديال الدقيق. انا حضرت لكم غير كميه قليله ديال سميتو، ولكن راه تعطيكم البركه. سرحوا العجينه مزيان. بقاو معايا بلا ما نطول عليكم الفيديو. نسرح العجينه مزيان ونرجع لكم. بعد ما سرحنا العجينه ديالنا مزيان تناخذوا داك الروليت اللي قلنا او الفرشيط اللي عندكم، تنقلبوا العجينه مزيان بالشكل هذا. وعاودنا ندوزو عليها بالرولو بالدلاك واحد شويه، وغنجمعو العجينه بهذا الشكل هذا بالرولو، وغناخدو اللاطه ديالنا. بالنسبه للناس اللي غيستعملوا بابي كويسون دائما ديروا شويه ديال الزبده في اللاطه باش الا بغيتو تسرحوا باش ما ديرونجيوش. تنطقوا العجينه ديالنا فوق في اللاطه بهذا الشكل هذا. وانتم تشوفوا انا حصلت على اللاطه النيشان، وغنمشيو نسرحوا اللاطه الثانيه نفس الطريقه. نخليو العجينه ديالنا ترتاح فوق هاد اللاطه هادي واحد 5 دقائق عاد نقادوها. بقاو معايا. شوفوا هذه هي اللاطه الثانيه. غنمشيو للاطه الاولى اللي سرحنا وخليناها ترتاح. علاش خليناها ترتاح؟ باش ندوزو عليها بالرولو كما هكا وما تجمعش لينا، يعني نحيدو هاد العجينه الزائده في الجناب غير بالرولو بهذا الشكل هذا بطريقه سهله. وغنمشيو للاطه الثانيه نفس الشكل، وغنخليو الورقه ديالنا ترتاح تقريبا واحد 20 دقيقه. عاد ندخلوها الفرن. ما خصناش ندخلوها الفرن مباشره، خاصنا نخليوها ترتاح. علاش؟ باش ما تجمعش لينا في الفرن، والفرن خاص يكون سخون. انا راه شعلت الفرن ديالي يسخن مزيان، درجه الحراره 200 220. وانتم غتشوفوا النتيجه ديال الورقه راه تتجي مقرمشه، يعني ديال المخابز بالطريقه الصحيحه، والنتيجه ايجابيه. هانتوما تشوفوا. نخليو الورقه ديالنا ترتاح واحد 20 دقيقه، والفران ديالي راني شعلتو. نتوما تشوفوا الفران راني شعلتو على درجه حراره 220. بقاو معايا. من بعد ما سخن الفران ديالنا وفي نفس الوقت ارتاحت الورقه ديالنا واحد 25 دقيقه، تندخلوا الورقه ديالنا مباشره. واخا عندي هذا الفران هذا في الاسفل يعني بارد شويه ولكن ماشي مشكل. من بعد غنقلبهم، يعني غنطلع ديال الاسفل للفوق وغنهبط ديال الفوق للاسفل. بقاو معايا تقريبا 25 دقيقه توجد الورقه ديالنا. بالنسبه للطريقه ديال الكريم باتيسري انا غنوجدو غير بالماء. بغيتو تستعملوا الحليب استعملوا الحليب، بغيتو تستعملوا 2 كيسان ديال الماء وعصير ديال البرتقال كاس عنبه استعملوه. تنعملوا 3 كيسان ديال العنبه ديال الماء فوق النار يطيبوا مزيان كما قلنا، نديروهم فوق النار يطيبوا مزيان. من بعد غنمشيو نخلطوا الخليط ديالنا حتى تيطيب هذا الماء مزيان. عاد نضيفوا عليه داك الخليط اللي غنخلطوه. بقاو معايا. المقادير ديال كريم باتيسير عندي هنا 100 غرام ديال بودر كريم باتيسير. انا استعملت هذا ديال السيترون كما تشوفوا. 100 غرام ديالها هذه راه فيها 200 غرام، تنقسموها على جوج. و100 غرام ديال السكر حبوب يعني سنيده، وبيضه وحده، وربع كاس ديال الماء. طريقه سهله. دائما كنحط لكم الوصفه ديال الكريم باتيسري شفويا. تنخويو هذا البودر هذا 100 غرام و100 غرام ديال السكر، ثم نضيفوا عليهم بيضه وحده، ثم نضيفوا عليهم ربع كاس وافي ديال الماء. تنخلطوا هذا الخليط هذا ونتسناو الماء حتى تيطيب، او الحليب اللي عملنا فوق البوطه. ملي غيطيب الماء ديالنا تيبدا لينا تيطبخ. تنخوي عليه هذا الخليط هذا، نقصو من النار ونخوي عليه هذا الخليط هذا، ونبقاو نحركو تدريجيا حتى
تيعقد لينا لاكريم ديالنا. بقاو معايا. ثم من بعد ما طاب الماء مزيان غنشوفو عليه الخليط، ولكن نقصو من النار ونبقاو نحركو تدريجيا. هاد المقادير هادو راه مضغوطة وهاد الباتيسير راه مضغوطة وتيجي لذيذ. نبقاو نحركو تقريبا واحد 3 دقائق صافي راه غيتجمع صافي. ها لاكريم ديالنا دابا موجود نتوما تشوفوا راه غير غيبرد، غيكون يعقد. يعني واخا تستعملوا لاكريم باتيسير سخون ملفي ماشي مشكل. شوفوا الشكل ديالو صافي تنطفيو عليه. الان الورقه ديالنا راه طابت صافي، نطفيو عليها الفران. مخصناش نخليوها تحمر بزاف يعني تحرق لينا. يمكن لكم الا كانت باقا ناقصه طفيو عليها الفران ونخليوها تشرب داك الصاد. خصنا نحصلوا على هذا اللون هذا، يعني ما تكونش محمره وما تكونش خضراء، يعني بين وبين. كنخليو الورقه ديالنا حتى تتبرد مزيان عاد نزينوها. بقاو معايا. انا غنحيد الورقه ديالي فوق الطبله كيعيب شويه عليكم لان الورقه هشيشه بزاف، يعني راه خفيفه. نخليوها فوق سطح العمل باش تبرد مزيان. شوفوا الشكل ديالها، ولكن كما قلنا غيب شويه علينا. شوفوا الشكل ديالها رقيقه وهشيشه، راه غير طيح لينا الترس. نخليوها تقريبا واحد ثلث ساعه حتى تتبرد مزيان. بقاو معايا. بردت هاد الورقه ديالنا. انا عندي 2 ورقات خاصني نحصل على 3 ديال الوراق. عندي هنا 35 سنتيم و 35 سنتيم، يعني المجموع 70 سنتيم. خاصني نقسمها على 3 تقريبا تجيني ديك 23 سنتيم كل ورقه. ولكن الا حضرتو 3 بلاطات بحال هادو بلا ما تقسموها، يعني الهدف ديالنا خصنا نحصلوا على 3 بلاطات. غنعبروا 23 سنتيم هنا تقريبا. هاد هادي تنقسموها هكا. كما قلنا الورقه راه هشيشه غير تفصلوها. حاولوا ما تهرسش فيكم، ولكن ماشي مشكله تهرست. الورقه اللي تهرست شوفوا الشكل ديالها راه رقيقه وهشيشه. هادو اللي صغار غنديرهم وسط الورقه، يعني وسط الملفي. هانتوما تشوفوا يعني هاد الجوج هادو غنديرهم وسط الورقه باش يجيونا مقادين. هانتوما تشوفوا طريقه سهله. بقاو معايا باش نسرحوا لاكريم ديالنا ونوجدوا الفونده ديالنا ونذوبوا الشكلاط ديالنا. الان نبداو على بركه الله. نحيدوا هاد الورقه هادي اللي مقاده باش نديروها الفوق. تنديروا هادي لتحت. ولاكريم ديالنا الا كان جبد نعاودو نحركوه مزيان باش يجي شويه مطلوق. كما تشوفوا لاكريم راه جا رائع وحضرته غير بالماء. نسرحوا لاكريم ديالنا ونكاليو الورقه بيدينا. نحيدو هاد الكاسورنا راه ما خلاتناش نخدمو على خاطرنا، راه الطريقه ساهله. ثم تناخدو دوك الطروفه اللي قطعنا على 2، يعني هادوك الصغار. هاد الوراق هادو تنديرهم بهاد الشكل هذا او بهاد الشكل هذا. هاد الشكل باش يجيونا مقادين، ونضغطو عليهم ونحطو عليهم لاكريم. غير تبرو معايا الطريقه. راه تنشد لكم الفيديو ديالكم راه تتجي رائعه جدا وتتجي الشيشه. لاكريم راه جا نيشان، يعني جا قد. نسرحو لاكريم مزيان فوق الورقه، ولكن الورقه الثالثه تنقلبوها، يعني اللي غنديرو عليها الفوندون، يعني ديك لاكريمه بيضاء. بالنسبه لهاد الورقه هادي نقلبوها وندخلو عليها باللاطه، مزيان بهاد الشكل هذا، ونخليوها تبرد واحد شويه بما نوجدو الفوندو ديالنا. بقاو معايا. الفوندو ديالنا غنحتاجو 250 غرام عفوا ديال السكر بلاصي، يعني سكر بودر وابيض البيض، بيضه وحده واخا فيه شويه ديال الصفر ماشي مشكل، ولكن نعملو ابيض البيض تدريجيا، ما خصناش نخويه بزاف. هاد الفوندو هذا خصو يكون ثقيل، يعني ما خصوش يكون جاري. ونحركوه ونبقاو نحركوه، ولكن كما قلنا
الفندق نخويوه يعني الماء ابيض البيض نخويه تدريجيا، ما خصوش يكون جاري. هاد الفندق هذا خصو يكون ثقيل، وغنضربوه مزيان. الا بغيتو تعملو شويه ديال يعني واحد ملعقه صغيره ما كاملاش ديال الخل تستعملوها، واخا تشوفوها هكا ناشف راه غير نبقاو نحركو فيه غيطلق هاد السكر هذا كما قلنا ابيض البيض بيضه وحده. وخصنا نخدموه مزيان، هاد الملعقه الخشبيه نخدموه مزيان باش يعطينا داك اللون ديال داك الكريمه يعني ديال الفندق اللي كنعملو فوق الميتي. نخدموه مزيان بهاد الطريقه هادي. نكملو هاد الابيض البيض، وإلا جرى يعني إلا جا جاري بزاف نزيدو سكر بلاصي. هاد المرحلة هادي خاصنا نخدموها بهاد الطريقة هادي مزيان، نخدموها مزيان. أنا راه جاني شوية مطلوق، غنزيد واحد شوية ديال السكر بلاصي كما قلنا، نحركوه مزيان. أنا راه ضفت واحد 3 المعالق ديال السكر بلاصي، داكشي راه زدت لكم. عملو أبيض البيض تدريجيا صافي. نحصلو على هاد الشكل هذا. شوفو الفندق تيجي ثقيل تيجي خاتم. وغنمشيو ندوبو الشكلاط ديالنا. بقاو معايا. الشكلاط اللي غنستعمل هنا غنستعمل غير الشكلاط عادي يعني ديال كرواسا باطوني. تنديرو واحد شويه، تنضيفو ليه واحد شويه ديال الزيت تقريبا واحد 3 د المعالق ديال الزيت، تندوبو فوق النار. ولكن مره نهبطوه باش ما يتحرقش لينا. بقاو معايا. صيبنا الفونده ديالنا وصيبنا الشكلاط ديالنا. انا الشكلاط ديالي راه درتيه فواحد الكورني، ولكن الشكلاط خاصكم تصفيوه دائما. صفيو الشكلاط ديالكم باش ملي غتدخل من الكورني يجيكم ساهل. كنديرو الفونده مباشره فوق الورقه ديالنا كما تشوفوا، ونسرحوها مزيان. والشكلاط خاص يكون سخون كما قلنا. الشكلاط ديالكم الله يرجع لكم بخير يعني صفيوه، ما خصوش يكون محبب، لان الا كان محبب ما غاديش يخرج لكم من الكورني. صافي نقادو مزيان. راه مازال غيتغير الشكل ديالها، هانتوما غير تبعوا معايا الطريقه راه غادي تعجبكم الطريقه ديال الملفي. كما قلنا انا الشكلاط ديالي راه ذوبتو كما تشوفوا. تناخذ واحد مقص تنقطعو هاد الرويس هذا، ثم نزينو الملفي ديالنا بهذا الشكل هذا. ولكن صفيو الشكلاط ديالكم باش يخرج لكم من هذا الكورني هذا. وتناخذو شي موس او شي مقص تنزينو، تنديرو الصفر الاول نخليو الفراغ، الصفر الثاني نخليو الفراغ، وحنا غاديين كما تشوفوا. وعاوتاني نمشيو كونطرير بهذا الشكل هذا، ونخليوها تبرد مزيان واحد نص ساعه، او نديروها في الثلاجه. وانتم شوفوا الشكل ديالها، ولكن خصنا نخليوها تبرد مزيان ملي غنقطعوها. بقاو معايا. من بعد ما بردات الملفي ديالنا الان تنقدوها من الجنب ونقطعوها على حساب القطع اللي بغينا. ولكن حاولوا خاصها تخليوها تبرد مزيان. نقدوها على الشكل هذا كما تشوفوا. نعاودو نقدوها من الجنب الاخر، ودائما نكاليو الملفي ديالنا باش ما تهرش لينا، يعني نكاليوها بهاد اليد هادي ونزرو الموس كما تشوفوا. نقسموها على جوج، انا نقسمها على جوج باش كذا. ولكن ملي غنزرو الموس دائما تنكاليو بهاد الصبع هذا، راه باقي ما نشفاتش، انا خاصها واحد شويه تنشف. نتوما خليوها مزيان تنشف واحد نص ساعه يعني واحد 30 دقيقه. شوفوا الشكل ديالها. انا راه ما عمرتهاش بلا كريم بزاف. الا بغيتو تعمروها تكثروا لا كريم نتوما تكثروا لا كريم، ولكن من الاحسن تكون رقيقه. شوفوا الشكل ديالها. ثم نقطعوا على قطع اللي بغينا تكون صغار او تكون كبار. بقاو معايا. الملفي راه جات واعره، جات هشيشه، ونقول لكم شوف باقا سخونه. نمشيو للقطعه الاخرى، القطعه الثانيه، ونمسحو الموس واحد شويه كلينيكس او شي شيفون.
شوفوا الشكل ديالها تبارك الله. هانتوما شوفوا الشكل ديال الملفيه، يعني راه ما عمرهاش بلا كريم بزاف وسخونه وهشيشه. ما نقول لكمش، غير تبعوا معايا الطريقه واسمعوا النصائح راه تنجح لكم الملفي ديالكم.